شيخ كامل، هلا عماركم. خلي عمرك، خلي عمرك، خلي عمرك. على الحكي انك مخبي شيء غالي عندك في البيت. شو مخبي؟ الله يرزقك وين ما رحت يا الشيخ. عم بحكي على التفاحات الحمر اللي مخبيهم من الموسم الماضي. بدي اشتري منك نقلة كاملة. شو رايك؟ شو عليه؟ بصير خير. شو سلمى؟ شو اخبار احمد؟ قدرتي تحكي معه؟ أنا بعرفش شي عنه، بس يمكن أنت اللي بتقدر تعرف أخباره. ها؟ شيخ كامل تنساش، بستناك بكره مع التفاحات. بصير خير.